وضع من فضلك خلينا نكمل حكي. ربعكم هناك موقفهم زين وثابتين بالقاع، واشتلوهم شتلة قوية، بس يريدون 400 يعززون موجودهم، 400 من الشجعان اللي يقاتلون من فضلكم، يقاتلون مثلهم، كون ما يتزحزحون من القاع. هذول 400 راح نسميهم قوة صدام، ترى إذا انهزمتم. اللي ينهزم، اللي تزحزح منكم من مكانه، ومعنى اني متزحزح ترى من مكانه. ها؟ زين، اللي يريد يروح بهالروحية هذه 400 نريد، اللي يريد يروح بهالروحية يجنب يقف إيه. احنا ردنا يا شباب، احنا ردنا بس 400 القوة صدام، شو كلكم طلعتوا. طيب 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 طيب، من فضلكم اذا تسمعوني شوي. اذا من مو ادري ربعكم جيش شعبي هناك هم جاي يكونون كون ممتاز. تعال، اذا من الان نعتبرهم كلهم قوة صدام وتمشيهم كلهم على الواجب. واحد يوم يا رجال. من فضلكم، من فضلكم يا رجال، إذا بعد الآن تذكرون أنتم عراقيين، وتذكرون أنتم عسكر، وتذكرون أنتم قوة صدام. اللي لا سامح الله يتزحزح منكم ترى مثل ما أني متزحزح، واللي يتزحزح، واللي تزحزح منكم ترى تعاتباني عتب، ما اقول بس عتب رجال.